السلام عليكم الإخوان الأخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم أجل نستافدوا، قناة المعلومة البناءة دائما في إطار نشر المعلومة ومساعدة الآخرين. نسأل الله السلامة والعافية ومغفرة الذنوب إن شاء الله الرحمن الرحيم، وأن يرفع عنا الله هذا البلاء وهذا الوباء، أن تعود الحياة إلى عادتها والمياه إلى مجاريها. دائما نسأل الله السلامة والعافية أولا وأبدا، ونسأل الله أن تسوى الوضعية لإخواننا في المهجر وخاصة في فرنسا، وكذلك في إسبانيا وهولندا وإيطاليا وبلجيكا. خاصة فرنسا اليوم أحداث مثيرة للجدل. من بعد الحدث ديال الإفريقي اللي قدر يصوفي دوك جوج أطفال اللي كانوا تعرضوا للحريق في واحد المدينة من المدن الفرنسية، وتلاحوا هو كيقول لك بالكاتخيام، هو التخوازيام ولكن البخومي عالي بزاف، يقول على حساب كاتخيام ايطاج، وغامر بحياته، غامر بكل ما عنده، انقذهم. سي ميراكل، صراحة اللي تباهى بها العالم كامل، وكان ننتظر انه غادي يتلقى النداء من طرف الرئيس كما ذاك الافريقي السابق. هذا كنت هضرت عليه في الفيديو اللي قبل هذا، ولكن الفيديو ديال اليوم اللي اثار الانتباه ديالي بشكل كبير وبغيته يكون حقيقي، لان المصدر اللي معتمد عليه اللي بي اف ام، اللي صراحه جريده واذاعه وموقع وقناه وفيها كل شيء، صراحه العالميه، كتعتمد على معلومات حقيقيه وصحيحه، وكنعتمد عليها بزاف في المعلومات الصحيحه ديالي. اليوم 22/7/2020 مع الوحده ونص د العشيه 100 ليفرور هما دوك الناس اللي كيقدموا لي كوموند. بحال نتايا بغيتي شي ساندويتش ولا شي حاجه، بيان سور كتدخل لابليكاسيون، كتكوموندي تاكوس، لا كتكوموندي شي حاجه، وكيجيبوا لك الليفرور لدارك. هذاك هو الليفرور، ما عرفتش كيفاش غادي نقولها باللغه العربيه، ولكن طونك انا غادي نهضر على لا ريغولاريزاسيون ان فرانس، ماشي مشكله دايزه باش نهضروا بالترم اون فرونسي. كما كتشوفوا 100 ليفرور 100 بابي، اللي في لا زون دو فريشتي اون فوا d'être régularisé. انتم كما كتشوفوا لا مواتي دي 200 ليفرور 100 بابي دو فريشتي vont être convoqués، غادي تعيط لهم لا بريفكتور باش يتسلموا لو بروميير ريسيبيسي ديالهم، ويحلوا يحلوا المجال ديال تصويت الوضعيه. يا ربي تكون هذا الشيء على حق وصحيح، وتكون هذه حقاش الا بداو يسويو ال100 عاولوا راه غادي يسويو ال200 ويسولوا ال300 ويسويو 400 ويسويو 500. ما يمكنش يسويو واحد الفئه ما يسولهاش. بون كما كتشوفوا معنا هنايا، لا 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 انتم كما كتشوفوا راه عاونتهم السي جي تي، وعاونتهم لا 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 المؤسسه او بيان لاسوسياسيون ديال لي ليفرور اللي كاينه في فرنسا، هما اللي عاونوهم. لا بريفكتور كونفوكاتهم وعيطت لهم باش يجيو يديروا ياخذوا لو بروميير ريسيبيسي ديالهم، ياخذ باش يشوفوا معهم الاجراءات. كما كتشوفوا معنا un accord de sortie de conflit signé par les grévistes avec Frischti prévoit que ce dont le dossier n'a pas été retenu pour une régularisation pourront bénéficier d'un fonds de solidarité abondé par l'entreprise. Le fonds permettra d'indemniser si livreurs que nous ne pouvons plus employer à hauteur de plusieurs mois de facturation indiquée à بون. هاد الناس هضروا عليهم وقالوا بلا راهم كيخدموا كيخلصوا لي زامبو ديالهم، كيخلصوا الضرائب ديالهم، كيخلصوا المسائل ديالهم، وراه الميريد باش بينيفيسي دان تيتر سيجور بيان ريسيبيسي، او موا باش كوم كوا يكونوا ليغال ويكونوا دون فاسون قانونيه في فرنسا. كما شفتوا هنايا كرياسيون دو كوبيراتيف دو كورسي. راه كما كتشوفوا حتى السي جي تي، السي جي تي هي نقابه ديال العمال اللي كنا ديجا هضرنا عليها، وكنا شفنا الرئيس ديالها لو سكرتير جينيرال ديال لو سي جي تي ديما كان مع المهاجرين غير الشرعيين، وديما كيأيدهم
وديما كيجبدهم يعني في المؤتمرات ديالو. نتمنى يعني تكون هذه باب، نتمنى يا ربي يا ربي تكون هذه باب يعني لفتح التسويه. غادي نهضر لكم في اخر الفيديو كيفاش ديروا الليفرور وكيفاش يعني هاد الناس داروا الليفرور، لان بزاف غيضرهم راسهم. كيقول لك كيفاش هاد السيد واش ما عندوش الاوراق سون بابي وليفرور باش غديرها؟ راه خصك تكون ديجا عندك لو سيجور، وبيان تكون عندك يعني الاقامه، ولا ما يمكنش تدير شي حاجه ليغال اوفيسيال وانت يا نو انت سون بابي. غنشرح لكم في اخر الفيديو. Les discussions, on était très après avec l'État, qui a craint de créer un précédent appel d'air pour d'autres travailleurs. L'EGO a expliqué de la CGT. يعني شوف بخلاصه وقفت معاهم النقابه، وقفوا معاهم مؤسسات. نتمنى يعني هذا الشيء يكمل بالتسويات الوضعيه يعني صراحه، باش يعني يفتح البيبان الاخوان ديالنا. L'entreprise a fourni des attestations de travail à ses livreurs. نتوما عطاتهم دي شواهد العمل، يعني دائما بمساعدة الريسبونسابل سانديكال. يعني شوف الكاينه الكاله صحيحه، يعني معاوناهم السي جي تي صراحه، يعني معاوناهم باش عطاوهم شواهد العمل بالرغم انهم إليغو. Bon, les livreurs auront un délai significatif pour décrocher un contrat de travail. Explique, elle évoque la création d'une coopérative sur le modèle de coursier Bordeaux qui pourrait employer les coursiers dans le... المهم بغاو يقنوا لهم داك الشيء ديال لي ليفرور، بغاو يقنوا لهم، ولكن هانتوما كتشوفوا في لا ريجيون ديال بوردو. بون الان ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشرح لكم. يعني نتمنى يعني راك شوفوا هذا الشيء ما جايبوش براسي بلا ما تقولوا لي لا وانت هذا الشيء انتم كما كتقراو راه بي اف ام تي في راه معروفه عالميا، ما احتاجش انا نشكرها ولا نحتاج نتوما تشكروها. هي راه لا كارير ديالها والاكسبيريونس ديالها راه تشكرها. كما كتشوفوا معنا راه دابا بداو ب 100 ليفرور، راه لا بريفيكتور عيطات لهم. وهذا الشيء راه كنا هضرنا على التسويات الوضعيه تطبنا. راه الناس اللي متبعاني شحال هذه راه السي جي تي راه كلشي يعني المؤسسات كاملين والجمعيات راه وقفوا معاهم وكانوا دي مانيفيستاسيون. الوغ نتمنى يعني هذا الشيء يكون نيشان. بون بالليفرور غنقول لكم بسرعه باش ما نطولش عليكم فيديو. الليفرور كيفاش كديروا لها؟ الليفرور ضروري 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 خص تكون عندك يا الاقامه يا لا كارت ناسيونال، يعني كارت ديدونتيتي. الوغ دابا هاد الناس انت يا حارق وباغي دير ليفرور، اش كدير؟ بعدا اول حاجه قبل ما دير ليفرور خصك دير المقاول الذاتي لوطو انتربرونور، باش كوم كوا تقدر دوز ليفرور. راه الا ما كانش عندك اوتو انتربرونور ما تقدرش دير ليفرور. راه كاين هذاك اوبر ديليفرو، كاين بزاف ديال الشركات بلا ما نقولوا الاشهار ديالهم. راه كاينين في فرنسا كيفرقوا يعني كيديروا الماكله. دابا هذوك الناس ديال الماكله كتكونيكتا بلابليكاسيون. انا في داري بغيت نكوموندي تاكوس، كندخل لابليكاسيون انا كيطلع لي في لابليكاسيون بلا هذا السيد باغي تاكوس، كيقول لك سير خذوا بديك باغ اكزومبل ديك المحلابه ولا داك السناك وديه لهذا السيد هنا. راه بيكالا الناس راه بيكالات كيمشي يدي وكيدوز لك داك الشيء. من كدوز لا كوموند كيدوز لك ديريكت للكونت. يعني الناس اللي خدمت ليفرور راه غيفهموا هذا الشيء. انا قلت لكم بسرعه التعريف ديال ليفرور. ولكن باش تخدم مع هاد لي زابليكاسيون ولا هاد الشركات ديال ليفرو اوبر و اكسيتيرا، ودابا غلوفو اللي دخلت المغرب، دابا فرنسا ضروري خص يكون عندك ان بروفيل ديال لوط انتربرونور. باش تكريي البروفيل ديال لوط انتربرونور، لوط انتربرونور هي شركه مصغره، سي ميكرو انتربريز، يعني شركه مصغره. بزاف فرنسا كيديروها لي ستوديون وكيديروها لي سون بابي، لان ترافاي اوتونوم، تقدر تخدم راسك بلا ما يخدمك شي واحد. ولكن هي في التسويه الوضعيه شويه صعيبه، لي بروف ديالها وما كاينش شي قانون كيسوي بها الوضعيه. يعني ما كاينش شي سيركولار فالف اللي كتهضر على لوط انتربرونور. بون باش كدير لوط انتربرونور، يعني قلنا باش غتولي ليفرور خصك لوط انتربرونور، خصك تكريها تجيك لا كارت ديال لوط انتربرونور. وباش تجيك هاد لا كارت ديال لوط انتربرونور وانت تولي فعلا مقاول ذاتي خصك تكون عندك الورق. وإلا ما كانش عندك الورق وكنتي حراق، كاينه لا كارت ماجيك الله يخلف عليها، البطاقه السحريه والله يرحم لها الوالدين والله يكثر خيرها في هذا النهار. الناس اللي متبعاني وفهماني راه غادي يدخل اللي ما عرفش شنو هي البطاقه السحريه، غادي يكتبها في لا ريشيرش، يكتب البطاقه السحريه ويكتب حداها الله اكبر
محمد رسول الله. سمحوا لي كان الاذان دن داكشي علاش قطعت الفيديو عاود رجعت. بون الناس اللي بغات تسول على البطاقه السحريه راه تكتب في الريسيرش البطاقه السحريه وتكتب حدا اجيو نستافدوا وتفرجوا الفيديو ديالي، راه شارح فيه البطاقه السحريه مزيان وشنو كديروا بها وشنو اللي كيخولكم ديروا بها. ملي كديروا البطاقه السحريه راه تقدروا ديروا بها كلشي، تكريو بها، تخدموا بها، ميم تقدروا تكريو بها لوطو انتربرونور بار سيت. اللي بغى عاوتاني يعرف كيفاش يكري لوطو انتربرونور بار سيت ننصحكم يعني بواحد السيد اللي تعلمت منه حتى انايا صراحه ويعني كنحبو بزاف، هو غربه لايف. غربه لايف واحد اليوتيوبر يعني قديم وعنده ما يقول وشخص كومبيتون، وماشي زعما انا كندير له الاشاره ولكن يستاهل الميريت بزاف داك السيد غربه لايف ما شاء الله عليه وتبارك الله عليه، ونوجه له التحيه من هنا، تحيه من اجيو استافدوا، اننا كنقولوا له شكرا بزاف على المعلومات اللي كتعطينا وحتى حنا كنستافدوا منك صراحه يعني من خلال التجربه ديالو الكبيره يعني في فرنسا. بون يعني تفرجوا، ادخلوا الغربه لايف وتفرجوا على المقاول الذاتي وشوفوا كيفاش تكريو لوطو انتربرونور، راه شارح لكم داكشي بالتفصيل الممل. يعني الا بغيتوا تكريو لوطو انتربرونور وكم سا يعني تخدموا بها كوم دي ليفغور وكم سا تقدروا تربحوا شي حاجه اللي كما يقول لك اي حاجه خديتوها من الدوله ليغال اوفيسيال راه مزيانه تنفعكم، تقدروا توريوها حتى البوليس، تقدروا يعني بزاف ديروا بها بزاف ديال يعني لي زاكتيفيتي. بون نتمنى خالص القلب يعني تبارطاج هذا الفيديو يعني ما هادشي ما يدوزش غير هكا، لا داك الحادثه ديال دوك الافريقيه اللي نقد داك الشيء دوك جوج اطفال اليوم، لا هذا الشيء ديال 100 ليفغور ديال التسويات الوضعيه. نتمنى يعني الجمعيات والسي جي تي يعني والمؤسسات يزيدوا بريسيو وتكون التسويات الوضعيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. جميع الاخوان ديالنا والاخوات اللي كاينين في فرنسا اللي كيشوفنا اول مره، هذه قناه اجيو استاذ اللي كتهضر على مواضيع الفيزا والهجره واللجوء، اشتركوا معنا في القناه، بركوا على زر الجرس ليصلكم دائما الجديد. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.